فيها؟ شنو خسر فيها؟ دابا اسمع، دابا شنو داير؟ دابا البلاستيك دايرو الباب التحتانيه. داير الباب الفوق. دابا علاش شنو وقع؟ شنو وقع دابا اللي كدير؟ دابا الباب طيحها له عمران. كيتحل. أييه. كتتعلق فيها. كيدخل لداخل عمران. كيدخل. الصف كامل هو مدوزه وجه ديال داخل في الثلاجه، وحق الله الا مصوراهم ديك التصاور ومخبعاهم لهم محشيين في الثلاجه. مش انا كنضحك على قلت لها مش انا كيقولوا كاع الكورد ها كاع. رحنا شرينا ثلاجه جديده. لا، راني عارفه الثلاجه. رحنا شرينا ثلاجه جديده. لا، راني عارفه الثلاجه. ثلاجه جديدة وهذه ما بغاش يفرط فيها، هو معروف هذه الحاجة قديمه. ما كاينش داك النهار شنو دار لنا على داكشي د la ferraille اللي كنتو كتبيعو. اه، اول حاجة عزيزه عليك وعندك حاجة عزيزه. يلا هاجي واش. واني كاع عز رزقي عزك. لا علاقة، دير كلامي حلقة، غادي نقولها بطلاقة، ما صالح الحب لا الصداقة. مخسور خيشوف ولاد في اليوتيوب بحال المتابعين. مخسور خيشوف ولاد في اليوتيوب بحال المتابعين. انتوا معرفتكم خطر، والغريبة ان لسه في الدنيا ناس من امثالكم يا حوش يا غجر يا دون. وهل هناك قول بعد الذي قيل؟ وماذا عن قول قيل قبل ذلك؟ واش عقلتوا على هاد الثلاجة اللي تصوروا فيها الدراري اللي مصوراهم هم مشعكين ومسخين، اللي كانت كتسنى من امي حادة مسكينه تنقيهم؟ هي هذه الثلاجة مسكينه، الثلاجة اللي وصلت للعالمية. واش شفتوا الثلاجة باقا نقية وجديدة، كتبان فيها باقا نقية. يعني حنايا كأسر مغربية، حنا ماشي في اوروبا كنخرجوا الاثاث من العام للعام، حنا كنشريو الحاجة ونحرثوا عليها حتى صافي مسكينه كطلب التسليم. ما بالك بدوك الناس في العروبية، حاجتهم عزيزه عليهم. ايوا الثلاجة ولادها اللي خربوها، يعني ولادها اللي قايلين التراب اللي مرباتهمش، خلاتهم يتعلقوا. قالت لكم كتصورهم الصيف كامل دوزوه في وسط الثلاجة. ايوا واش غنقول لك، الناس اللي كيدافعوا عليها، واش كتقبلوا على راسكم هادشي بحال ما هكا؟ ها كتقبلوا على ان اب يتحرم من ولادو؟ غتقولوا لي هو اللي ما بغاش يشوفهم، غنقول لكم لا، راه كلشي اليوتيوب راه كيشهد، اليوتيوب فيه الارشيف اللي ما عمره ما كيموت، كلشي كيشهد على انه كيجيب ساعد المكانة، كيجي كيدق على الام الخبيثة باش يجيب ليها التقضيه والمصروف ديال ولادها. قبل ما كيتحرك من حدا الباب كتوصل البانوراما، كتخرج بانوراما كتغسل يونس ووالديه وعائلته. وفين باقي غيجي هذا السيد؟ كاع القنوات كيخرجوا يضربوا فيه، جبتي ليهمش لا ما جبتي ليهمش، جيبوا لي المخسور يا الفاعل يا التارك. اشنو فين غتخليو الانسان شي كبده ولا شي ريه غيحيد امهم من الداخل ديالو ويشويهم؟ بقى عادي يفكر مسكين في ولادو واخا يتحرق عليهم، غيسلم امر الله سبحانه وتعالى ولا غياخد حقه، واخا يكون خايب، واخا يكون هذاك السيد خايب جيعان سقرام، حنا ماشي شغلنا فيه. ولادو ما كيشوفوش هاد الجانب، ولادو كيشوفوا هذاك باهم. الدري محتاج باه، البنات محتاجين باهم. كان وسط منه تا فرمشت عين تهزو، كان وسط منه جد، عارف الجد، الجدة، عمامو دايرين بيه، عماتو، الدار العروبية. قال لك بويا عمر، ولا كان هذاك بويا عمر الله يكتبو علينا اختي نتليو في ايامنا. بويا عمر فيه التوته قداش تبارك الله شاده درب، بويا عمر فيه الخير والخمير. دار قديمة، دار هذيك وارتينا على جدود جدودهم، راه باقي مشروكه هي وعمهم ديال محبوبه، دار وارتينا على جدودهم وباقي مرتاحين فيها وجالسين فيها. اشنو بغيتو كي بغيتوها تكون؟ بنادم فيه الهضرة بزاف وحرمتو داك الوليدات، راه هما الضحية. الراجل كيبقى على راجل، الراجل كيبقى على راجل. هي راه كتسحب راسها دابا، راه كتحقدهم على باهم، راهما دابا دريكه. هانتوما كتشوفوا دابا اختها الاخرى قسمت الاولاد على بعضياتهم وشتت عائلتها. ها هي الاخرى. واش هذا logique ان نفس الخواتات يوقع منهم هادشي كامل؟ واش هذا logique ان نفس الخواتات ورجالاتهم خايبين يخرجوا يشوهوهم ويشتوا شمالهم وشمال وليداتهم؟ ماشي logique. يعني راه الامر. موضح راسو، ما يحتاجش اللي يوضحو. دابا ديك الوليدات مساكن هما اللي تفرقوا على باهم هكاك.